هو القطاع السياحي واسع ياسر. دونك انا باش نهتم اكثر حاجه بالقطاع النزل اللي هو نخدم فيه. النصيحه الاولى اللي نجم نخرج بها ب 15 سنه تجربه هو ناس يتصوروا اوتيلغي باش ساعه. من النصيحه الاولى اللي يحب يندمج في القطاع هذايا هو يتكلم اللغات، ولذا باش ندخل توا شويه فرنساويه في وسط الحديث نتاعنا، خاطر من رايي اللي ما يفهمش ديجا على الاقل الفرنساويه صعيب باش ينجم يلقى حظ باهي في القطاع هذايا. دونك اللي يخمم نزل واوتيلغي اول حاجه يخمم فيها هي لا ستركتور النزل، وهو مش هذايا المهنه هي الخدمه لو سيرفيس. اللي يجي الحريف للوتيل مش باش يجي خاطر لوتيل فيه رخام ولا خاطر مذخم، باش يجي يستنى في خدمه قبل كل شيء. والخدمه هو اللي يبدا من لو سورير ديجا في لاكاي، كيف يجي ويقبلوا le réceptionnaire يقبلوا de manière professionnelle avec le sourire avec un bon accueil. هذايا برشا ناس ينساوه، وهذايا هو السر نتاع النجاح نتاع المهنه في السيكتور اوتيلي. عندك اللغات والانفتاح على الثقافات الاخرين، على خاطر احنا وتلتنا اكثر وتله بالنير، معناتها يجيو باش يمشيو للشط وباش يقعدوا في اللوتيل، مش باش يخرجوا برشا من برا من اللوتيل. دونك فما كونتاكت كبير ما بين الحرفاء وما بين اللي يخدم في اللوتيل، ولذا باش يحكيوا له اكثر قطاعات اللي يجي اكثر لي بيي اللي يجيو منهم لي كليون تاعنا هما فرنسا، هما المانيا، هما انجلترا، هما ايطاليا. ماذا بينا اللي باش يدخل في القطاع هذا يكون يطلع حتى على جوجل وحده، حتى كان ما قراهش يطلع على جوجل على شويه تاريخ، على شويه جغرافيا نتاع البلدان هذه. كيف يجي كليون ويقولوا انا من هاك البلاد كبيره مثلا، يبدا يعرف كولوني ولا دوسلدورف ولا ميلان اكسترا. دونك هذيك كيف يجاوب الحريف تحس اللي اعطى اهميه للحريف، والحريف يبدا الاس. دونك هذايا شيء مهم. تو كان نرجع بتاتخ على لونتروتيان دامبوش بروبرمون بارلي، اول حاجه يستناها ان شيف دونتربريز اوتيليي اللي باش يدخل خدام جديد في المؤسسه. نهار لونتروتيان دامبوش يستنى البونكتواليتي، على خاطر هذه حاجه مهمه ياسر في القطاع. اللي مثلا لو سيرفيس نتاع الريستوراسيون ميدي دمي بيل يلزم الريستورون يحل، دونك البونكتواليتي حاجه مهمه. يستنى لا بريزونطاسيون، على خاطر كوم سي ان سيكتور اللي الخدام ياسر يكون ان كونتاكت مع الحريف، لا بريزونطاسيون اي تري امبورطونت. يجي على الاقل محجم وجهه، لابس بالكدا، نظيف، بروبر سور لوي ميم. يستنى يكون منفتح كما قلت لك على ثقافات او موا نتاع البلدان اللي يبعثوا لنا لي كليون. يكون الميتريز على الاقل الفرنساويه واحسن كان الانجليزيه. احنا توا شباب توانسه تبارك الله تحوس حتى في الاسواق تلقاهم يتكلموا اسبانيول ايطاليان المان، معناتها عندنا لو سودون، عندنا هالفاسيليتي هذيا. وما يحسبش الوقت، خاطر برشا ناس يسخايلوا اوتيل معناتها انيماسيون وشتيح وتفدليك اوتور دو لا بيسين ولا l'animation, l'hôtellerie, encore une fois, c'est un service. خدمة راهو قداش من الليلة يروحوا نص الليل وماضي ساعة وماضي ساعتين متاع الصباح ويرجعوا من الغدوة 6 متاع الصباح. يلزم يحط في مخه اللي هو اختار قطاع اللي باش يبدا في السيرفيس وقت اللي الاخرين يبداو ان فاكونس، باش يجيوه ناس اللي هما ان فاكونس، اما هو ماهوش دي فاكونس. وقت اللي يلزم يعرف اللي من بعد كيف معناتها هو بيدو سي زانفون فون ايتر ان فاكونس اكسيتيرا، راهو جويي اوت ما ينجمش ياخذ كونجيات. راهو وقت اللي الناس يبداو مصنعين اكثر هو الخدمه البيريود نتاع الخدمه نتاعو، معناتها هذايا الكل لازم يكون مقتنع به، لازم يكون يحب سو كوتي سيرفيس، باش 3 4 سنين من بعد ما يقولش ليه فينالمون ما عجبنيش السيكتور ولا ما كنتش نتصوروا هكا.